الكحة مزمنة، السبب يمكن معدتك. إذا عندك كحة صار لها أسابيع وأشهر مستمرة دون تحسن، فممكن يكون السبب الارتجاع المريئي. إذا سويت فحوصات عند أخصائي أنف وأذن وحنجرة وأخصائي أمراض الصدر وقالوا كل شيء طبيعي لكن الكحة بعدها مستمرة، فعادة هذا يكون بسبب شيء اسمه الارتجاع الصامت، اللي يصير إنه حامض المعدة بكميات قليلة يوصل للحنجرة ويسبب التهيج. كمية الحامض القليلة ما تسبب إحساس بالحرقة، لذلك ما يخطر على بال أحد ممكن يكون ارتجاع. ضروري علاج هاي الحالة بسبب نوع المضاعفات اللي ممكن تتسبب بها على المدى البعيد.